ضروري. عرفتي شحال من مرة طلقنا في الدار؟ شحال من مرة تلقيناها في الدار؟ اه. بصح عقلتي عليه؟ ويا عرفتي هذاك وهذاك الاخر ديالو. وانا اللي قلت حبيبي عمره ما يسالي وما يسالي ودار فيا اكثر من اللي دارو، وانتي وعمي حيالي. والله الا عاقل عليه. بزاف كاع. Okay. هذاك الناس سمعنا شحال من مرة يوم. Yeah, I know, I know. بزاف. كبرنا بيه هاد ال disque. كبرنا بها، كنا déjà كبار ايوم. كبرنا بها بحال كتقولوا من الصباح شي والله يلا. زعما شرف. كيدير شي حاجة كيقول وانا من الصباح كنديرها، يلا بديتي. اه، كنا كنقولوا سيدي كنقولوا. كنا من الصباح شي واحد يلا كيبدا كيحط يدي في شي حاجه، كيدوزو شي 5 دقائق كيقول ومن الصباح وانا. وانا خدام. كاع ما بقيتش كنتيق، كيقول لي من الصباح، كنقول لي صافي كنزيد فيه، كتكون طالعه. ولكن كيفاش فكرتي فيهم دابا؟ هاي تقول شي راه كل مرة شي واحد كيقولها كنفرح. شنو هي؟ واحد الكلمة عندكم. ناضيه. ناضيه. شنو هي؟ ما عندي ما زعما نزيد ليها. شنو حيت هي؟ هكاك دايرة واعره. شنو هي؟ اي واحد كيدير لك شي حاجة ولا كتعاود شنو واقع، زعما شي حاجة اللي بحال تصدمتي، ولا نقولوا هادي جات وقال لي 20,000 او او. وانا ريو جا سد لي الباب، او عرفتي هاد او ديما كتزين الكورز، القصة كاملة. او. كتبان في هذيك او او او. احسن وحده كتقول او، احسن او اللي سمعت انايا في هاد ال expérience ديال عثمان المغاربة ديال ماما ايوب ديال راضية، الاو ديالها حلوة حلوه، حيت ما كتحبش، كتبقى غاده كتعاود القصة وكتكمل او. بحال ما كتحبش باش تقول او. بحال زعما. ما عرفتش، خصني نفكر شي مثال. ايوب قال لي عاوتاني هذاك طاسه خلا فلاصه، دابا تلف ليا او. عرفتي شحال من طاسه مشات غربات، بقات شي ما تعرف مع راسها، صافي الحياة كاملة مشات. علاش؟ ايوب نساها في الخدمة خدمة. او ناري، عرفتي فين يكون كيقلب عليه؟ شنو قلتي؟ غادي القدم ديالو تلف ليه، راه هو نسى تما حاجة محفوظ. شكون اللي ساق على من الرصاص؟ ما عرفت القلب ديال، ما عرفتش شكون، شي giant القلب ديال شي monster ولا شي حاجه. تبارك الله ولات الدنيا زوينة بزاف، ما شاء الله. عرفتي كل مرة كنشوفو داك الداوليس كنفكر فاش مشينا وكلاو لينا الناموس. كلاونا الناموس. بغيتي تخرج؟ بغيتي تخرج؟ بغيتي تخرج انت؟ باش نمشي لل park، نمشي للمدرسة، كاش نمشي للمدرسة، وسير يلا نمشي، يلا سير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عرفتي اليوم ما فقت هاد الصباح هذا كنقلب على صندالتي، وانا سولت قلت لها فين الصندالة، قلت لي راه كنتي لعب بها كراش. عاد دخلت شفت story وانا شوف الصندالة كي ولات، شوف شوف الصندالة عباد الله كي ولات. شنو غنديرو معاها؟ نمشيو نسولها نشوفها شنو غتقول. مالك؟ ديك الصندالة اللي كان كيلعب بها كراش مالها ولات هكاك؟ خليتي كيعض فيها، عاد شفت الفيديو. لا ما كيعضش فيها، ايوا كان كيحزها. اه كيهزها، عرفتي كي ولات. وحبيبي واش نقول لك، هذا انت اللي كتخلي الصندالات ملوحين. نمشي، يلا نمشيو يلا نمشيو يلا نمشيو يلا نمشيو، ما عندكش مشكل. خليتيه كيقطع في الصنداله حيت ماشي ديالك ياك. اش نهضر معاك الشريف، اجي لهنا اجي لهنا، سير بلاصتك. واش سير كتخلي بلاصتك. الصنداله ديالي في الارض؟ تنهضر معاك تنسيري كراش، سير بلاصتك، سيري مع واد نجي عندك. ريح ريح، انا جاي لك، انت تنسالي وماشي دابا، ريح. دوي شريفه، اش كيردها؟ كلها محفره، كلها متقبه. صح، like I know I'm laughing. شوف هاد stop، الدراري اللي كيتسناو طوبيس ديال المدرسة كيبقاو جالسين هنا في هاد stop، وهاي الدار ديالنا انا كنبقاو كنشوفوهم كل نهار غاديين جايين من المدرسة وما عندهمش فين يجلسوا، كيبقاو يتسناو. كاين اللي يبقى واقف عاوتاني بحال النص ديالو نعاس، كاين اللي كيحط ال bag ديالو الشكاره في الارض وكيجلسوا في الارض. دابا قلنا من شحال هادي خصنا نصوب لهم جليسه، مشينا المغرب عاوتاني مشغولين مع راسنا، جينا وقلنا صافي ونصوب لهم جلسات ضرورية. جاية. جاية جاية. والله تجي. انا دابا وصلنا باش ناخذ لي الصباغه. باغي نديروها خضره. يلا، انا كنقول هادوك البويض يجيو زوينين. السلام عليكم. اليوم نهار تاني. دابا اليوم نحكو، حيت هاد الصباغه عندنا باين زعما كتحيد صباغه قديمه. نحكو داك الصباغه قديمة باش نديرو صباغه جديده. واخا، دابا حكينا، نقينا، عمرنا هذوك التقابي كانوا في الخشب، وفرشنا ديك ال bâche باش ما نصبغوش الارض. نشوفوا الصباغه كي غتجي. اوه، ساليت من الحجر والصباغه ونخليها تنشف، ولكن شوف المنظر عجبني بزاف. وقصاور باش زعما الصغار اللي كيتسناو طوبيس يقدروا يجلسوا فوق منهم. عجبني. سولوك الناس على اللبسه اليوم؟ سولوني. كسيوه زوينة منين خديتيها؟ كسيوه خطيره. أسي بقاو فيا، ما نقدرش نجاوبهم. علاش ما قدرتي تجاوبهم؟ حيت ما يمكنش ياخذوها. انا خديتها بحي نبيعات واحد المحل صغير، وهذاك الوحيد اللي كان عنده منه ديتو عند سعيد الخياط وخيط ليا وداك الشيء. ها صافي. انتم الناس حي البيعات، ها انتم. ها. الناس السلا، ها انتم، ها انتم الناس حي البيعات. شوف، خليو الكسيوات كيضيعوا. شوف، خيطه خيطه الناس سعيد خويا، شوف. لا، اخر مرة فاش كنا في المغرب كنتي مشيتي، هذا اول سيمانه انا مازال ما درت لا ال SIM card لا والو، بقيتي خارج وانا ساليت الخدمة وبغيت نعيط لك ساعة ما بقاش عندي solde. سولت الوالدة ديالك واش عندك solde خالتي، لا ما بقاش. صافي كنجرب ال fixe، لا كتقدر تعيط ال fixe، ولكن ال fixe ما كيعيطش. حماق. وتخيل يكون بنادم كيدخلوا عندك في الباب ولكن ما يمكنش لك تخرج. صافي كندق على مجيد، عمو بخير، واش عندك شي solde؟ قال لي لا ما عنديش. صافي قول شنو ندير دابا؟ بغينا في التسعينات الثمانينات، ما بقى حتى واحد ما عنده تليفون. قال نقلب دابا على هذوك اللي كيربيو الحمامه. صافي نسف الحمام نقول شوف راه تفوت القنطرة غتمشي واحد البلاصة سميتها لاكزون، غتوقف تما مع حسن عنده المحل جديد، ونلقى واحد الدري هو طويل قد هكا وراه هذا 190 pounds مع شحال من كيلو، يكون لابس تيشيرت تكون شوية مصيريه، وعنده واحد الموطور الصغيور، casque واحد، هما جوج غاديين casque واحد. شواتي. في الاخر مشي مسكين شي دار هضر كيجي اربعة ديال طقات. ديال الطقات، وكيجيب لي ال solde وما بغاش يشد لنا فلوس. يلا خليني غير نخلص ال solde، لا. مسكين عمو، غزال عمو. مازال هذا فاش عيط لايوب وقال لي انا جاي وبقى ساعه. حاجه، تبارك الله عليك. دابا حشومه تحقرني انا عاد باديه، الناس كيتحقروا، حشومه. علاش الحاجه؟ انا ما حقرتكش، علاش حقرتي؟ تقول تبارك الله، شوف شحال زعما زربت عليه، زربت عليه. كتصاوبي شي كاشه دابا باش نغطي، شنو نغطي واحد بيه؟ الكاشة قد غير وجهك، تغطي عندك ودن واحد. ودن وحده. آه. تبارك الله عليك. الا عندك غير يد واحد اللي جا البرد تقدر تغطى. ما نخلصكش انا المرة الجايه، انا نهضر معاك. كتخلصني هاد المرة بعدا. ما نخلصك على كاشه يا صاحبي. الكاشة، الا بغيتي هذاك الكاشة الاول اللي غنصاوب نقدر نعطيها لك شي 400 الف ريال. 400 الف ريال؟ ما عرفتش شنو قلتي. I know، ما كنعرفش. ها شيرتي عليا. وشي 8 مليون ريال. ها شيرتي عليا وصافي. اجي، باش كنتي في المغرب كتعرفي ريال ولا الدرهم؟ بزز. هاي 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 على بزز. بزز، الناس كيقولوا لي اش شحال هذا من ماشي ريال. بزز عاوتاني. كلشي فيك بزز ايوب، كتبقى بزز، تيدرس بزز، باش ما نعرفش بزز. تبارك الله على الحاج.